عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه، والله رؤوف بالعباد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد والله رؤوف بالعباد يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا هذا الجمال ما هذا الجمال محمد هكذا ما شاء الله. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور بارك الله في عمرك يا مولانا. ما شاء الله. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين माशाअल्लाह माशाअल्लाह। खुल के दाद दें भाई, खुल के। नींद तो नहीं आ रही आपको, ठंड भी नहीं है, खुल के दाद दें। जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم
بارك الله في عمرك ما شاء الله ما شاء الله. إذ قالت امرأة عمران إذ قالت امرأة رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. إذ قالت امرأة عمران إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني سميتها مريم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अभी भी आपके हाथ नहीं उठे, आप चादरों से हाथ निकालें। माशाअल्लाह कितनी मोहब्बत से और कितनी सोच से कारी साहब तिलावत फरमा रहे। थोड़ा सा चादरों से हाथ निकाल लें, हाथ खड़ा करके सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। नारे तकबीर, हाथ उठाएं, नारे तकबीर। अजमत कुरान, अजमत कुरान। अशेख अहमद हिजा, अशेख अहमद हिजा। فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बारकल्लाहु फी सौतिक या शेख, बारकल्लाहु फी सौतिक। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। فتقبلها ربها بقبول حسن نباتا حسنا
وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في صوتك يا شيخ بارك الله في عمرك ما شاء الله ما شاء الله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله جزاكم الله أحسن الجزاء.